شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. روى الشيخان في صحيحيهما من حديث حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه قال: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني، فقلت يا رسول الله إنا كنا في جاهلية والشر فجاءنا الله عز وجل بهذا الخير، أبعد هذا الخير من شر؟ قال نعم. فقلت يا رسول الله أبعد ذلك الشر من خير؟ قال نعم وفيه دخن. قلت ما دخنه؟ قال قوم يهدون بغير هدي، وفي رواية مسلم يستنون بغير السنة تعرف منهم وتنكر. قلت يا رسول الله هل بعد ذلك الخير من شر؟ قال نعم، دعاة إلى أبواب جهنم من أجابهم إليها قذفوه فيها. قلت يا رسول الله صفهم لنا. قال هم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. قال فما تأمرني إن أدركني ذلك يا رسول الله؟ فقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم إلزم جماعة المسلمين، أي تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قال فإن لم يكن لهم إمام ولا جماعة، قال فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعد بأصل الشجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. نغاكلين يكون نغفنيامين إن شاء الله بندانين بلتلا ترال فلو من سبا من سكالنكي من سكولتاري أرجن السلو السونيا المادي لما فين ناس النسي أرجن كونو تغما نياتو بارو تو على الدنيا نياتو أكينيا فين تو المبارو المنخرج لنا حنكا كيلا بالتي
فهو في الناس موسوط يا جهنم لا المن صوبولا بارونا على كنم بلا بارون كان نمبا كان فن المن عدابلا على من كلا على الدنيالات على الدنيو كانو على ما دون نانتو خسيا سنة نم فترجيتي على ما كانوا دون نانتو على من سبتي لسلك من سنفا نهكلين مبكملا عقيدة لكان مبا فلا مقدما نتسندنتك مبكا واندولا التلا لحالو ادم تتدات من بريسيزمون نسافيين يخا من بيمي كوتومان نين انين جنالا من كلاني وقتو ابيلا لا بيبلو ابيلا دينغيرا ني خاتو ابينا تامونا فني na fulo me kunje do videje hayin bulaje ngemin damtala do videje i hayin bulaje i khala me la meri nyama isi tano nafa mun la meri nyaminna mbe kuma balle résumé la har mandunga be de tay kilin na kono min be kilin na kitabu le bala baro be na taya insha Allah insakatanga samu na fangama ni ha kitabu kunturo la saha isa munafan kasabu min sto alal so sonya moya al mo sonya lanya al ma sinya fanan sonya lanya muntambita misilmi ya tarikho into misil mol tema ani muhol tema mungirmba be mutari mungirmba mutata hata kila alayhi salatu wassalam hata wonuma hana bula sayna afo dino kila kilina man kila kilina mu alqur'ana kilin nante alqur'ana kilin namu nakil aljanna mede alqur'ana kilin wala nata kila ma alayhi salatu wassalam alqur'ana fulante attaka qol alqur'ana faram manna kilin najigtama alqur'anul alkarim kalamullah altala kuma kan be alqur'ana min konate alqur'ana en nata ñina jigita kila ma alayhi salatu wassalam fulan ñoko afo kila kilin na manna kila kilin nata kila ñim be la tala min nga togme har min nga ke comme amal lale comme abdullah ibn ubay ibn salul si famille khasoso har wolle mu be lar nga le konoto ibe lar nga la kinkin khasam wodol vanti milu be lar nga la ay konota nin kanto ata min nga ita kante lar nga la ata konota lar nga la khasam wodolti puisque lelente ame buru khano ila la finnola tegen so afana me buru khano ila la finnola ibe larim mo dola hari ko kibe tegala te me tegana to altala farngen ke khuluqul tahadim qol solomela ibe larim mo dola hari ko kibe tegana te me tegana to ibe tegar mo do to hari ko kibe la le me la no la abetenne hari khati go kanu ni man lala hari khati go kon ni la tala awakil alayhi salatu wassalam min bi khakanu abe la tala min bi khakon abe la tala ninna muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti lallanti asakhari ala lafta lallanti minna mu'minu lafta lallanti minna lallanti alu ni presenteta be si bay ka to lallanti minta wala teren kamalirin babulu alhamin dama ninna mu qissatoti munna take problem ti فرقة بتخافو بيورو لني سبا أبتخافو بيورو لني سبوين لنا الكوكاي ملسلو بولولتي بر بيورو لني سبوين بيكلين كلنا ساتر دين كم بابلو أبي فرقة منا تاني بروبلمتي اللسلو نجول فلا الله كيل عليه الصلاة والسلام أي كودون خيروكا أكو مسلم أبتكملي نعمر ندرتين حديثو فلين هوني الله كيل عليه الصلاة والسلام على سيبو من حاجة ولكو كمسلم أبتكملي كيلا تحت منك إموتجي عبد الله بن عمرو بن العاص أفاد كيلا فاتو عليه الصلاة والسلام أترم بالا تون سنيا سفا دولما برتلمن كي سنو أمو نغلمي أباتو أكون سانو لكيلا عليه الصلاة والسلام كيلا فاتو عبد الله بن عمرو ناتا سيما يستو على سيجا نياتا أترم بافي خاو كوري سنو دegre ما bara hanyin kon harabe fagala kon kola ante sungo kasabo bulala kila hatu min kale salatu salam yilla musa bolet sungo kasabo adu na habula mo ta jala gila la yukallifu allah nafsa illa wusaha bar saybulu khayin kon har khatara bulon tikar problem ti bar kila hi to kanyamine man la khafalinte saybul kambita
ila kiso kono altala hila tanga tabi'unul nata saybol le ban la folo akodam tatajele bon mbe indication do dilalma mbe to me on wano do dilalma ni hala me jamna ko ahlul kalam mum ahlul kalamiti isa kitabul tawatur ko ahlul kalam فن نين فرقوا لمو أبيمو أهل الكلام التي أهل الكلام مناك تولاتك أهل الكلام كتو جانج كانتو كما لالو ننت كما دون كيلو بري جانج كانتو نيكو كما دون كيلو تبابو فنغو كتابو كرانال تالموت بري نيكو كما لالو وسابيلتا كما لالو نيمو هو مثال تمسكري كما لالو رتنا تكونكو نيمو ماماندي yinte adresse sobete mo hola he karta batana to ko kuma lalu o kankar ko nangoro batana to ko kuma lalu yinte adresse sobete hi to hola mun ko kuma lalu sai boli hi de mimma ala mahan kututo itul kuma tawlaka ila unwanu natake ko ahlul kalam itul le groupe tata adona ta qadariya wala nya tongo ko mena duna be deta to nje kalmare ntigo sample labi menuna be deta to alqual se tasawuratul faham ko ital jamil alsa faham qadariya waluna ta walko ko ala malo mimbe telefona keta saybanen man kuma into alle kila li salatu wassalam aha min confirmento ala ko be lonne aha mo jana mo hodala ahilele tego da san wuli be lulu janabi dala ila le tego ibe minkela ibe jigini yoro hadi be boy minkela ahida hila baro da ani be nal minkela ana kel waqti min habelo qadariya ko ka altala kamolo mungi bulaja ala sahade ali janna sahade munga nyim bulaja dunga nyim bulanyina ibara sifay dunga nyim bulayna nyinga bunda inaka jabriya alfarannata jabriya nata ila inyato akoto walna takila opposite muqabilan lahum wal katajulti doyil ko dongo fanga sala baroda na la fita min kala a telefon saka ala nin tato ala mala be min kala mo be min kala subhanallah ta'ala allah amma yaqulun uluwan kabira jabriya alqamu ولولا يقول فانت لكو جبرية ولكو العبد الإنسان مجبور كو دونغو بفرسرين أكوتو شوان تاي نمينغ مغوفغا أمي أفنغ بونا بولو نمينغ سنيارو كي أمي أفنغ بونا بولو نمينغ جينو كي أمي أفنغ بونا بولو نمينغ ننرو كي يغا فن كي إسالتي من سليسون تي منسون يغا كوكورو كي يغا كونيما كي إتمو مجبور والفناتا أكوتو دوير هذا النتمبو بلا كوتو تارو تجل مافان دوير هذا النتمبو بلا بوسرو تجل مافان أكوتو دوير خا نو يهوبو على بلو هنو بيدو مهوبلو همهو نو كانكيا أني من منكان دول ناتا ولا هنو بيبو مهوبلو هرا لفتيس أكوتو هفن فنكي كنت كالبولاتو برال سحسلن دي جبرية اللي نياتونغو ni narsa ni khatuluti asa kalata ala ja ala kengan al ko ngabusi munna ni narsa ya khadi ngefa asa fo yanko jaburi ka anta majbur anto fola filo be len ken mari abata fo ali aljanna mi animal de nje kumo nje deta min ni mi manja min nyaji ha fo jin sikambe inseje le kirma jabriya ya fen ke imana ulama bali kan sa ta fanga de idun kan sala mo fana ni si tal mo ulun le hala ulama تونتيا نيولو مذهبوي تنصول سرطالة في المغانتونلتو نغا كينينغ مبساق لاما سيتي من بيبي جهانغا سيتلتو نمبورا جيلو بتحملالا إبيسون كو عبد الوهاب وهابية موكلين تيجي فابي فرقاتو اندولتو مبولا تابيكو يلا جنسنا سيتي كان وقتو حلون دي بالا دمما أبوندا بالا كنيه a recherche ba la kanye mogon tito fo firqato indolem akoto mil ha kolu ba noto kila ta ko alayhi salatu wassalam bon même au son de mes mano ngol fa konte mo barama la kumoto mbe déclaration simple keta kela qadariya nata khawarijul nata
mu'tazilatul nata jahmiya nata sufiya nata abe sifa nata bebe lari tala ntala hanyi tati mbebola nyadi kilim folo ngafu nyonyi ahlul kalam ñulu be na ta kila ko mala alayhi salatu wassalam ñulu de min be kala abe dam ta kila ko male mbawoto har dunya lonna be ma dentito ibusito inta dina la ko makka sedina nyamina inta dina la ko misra sedina nyamina inta dina la ko jahango sedina nyamina inta dina la ko fatafin sedina nyamina ibe dina la le altala hakitabu la jigi kila mima nala saybolu dina tanyamina ibe katala khole nyanyini abanta alayhi salatu wassalam inta fe kutanya ni khaboma ko batal kenya yemin ke khajahu itulolo de ni khabo jamma mbaba tala khadinye be baba khadiye nkaram ko tala khadinye be karam ko ta khadiye namo ko ta khadinye be la mo ta khadiye ala manna dino tala hasada ala manna dino tiki hasada ala man la mo farana khadino du ngabul ka hala takama muhammad sallallahu alaihi wasallam la takama yasfala mo hakila kangame ikhabula abofe ihi taw hatta fen kutano fe akata fati akata bembati akata karmogoti asatre bata tasila kan iman kan atasilo minka ibata tasila kan iman kan atasilo minka al munna lukisilawma na hakilinge nyille mufiraqulti ahlul kalam ni ha mejaman ko ahlul kalam mu ñim firaqolati milkumata altala toxoto ama hankuto to xas fasarol dunga to ñimbe ala bulu alanteten ñimbe alala alanteten hakumol fi fama wala hakay to hali imam malik mañininka ko arrahman ala al arshi istawa kayfa istawa kayfa ñin monen ani ahalakkaranga beke amma me ko sayba do hakila mañin kay alayhi salatu wasallam saybul man kuma altala ma hankuto to mahankuto ya khala sabati ya mahankuto la sabati iman ha akoto mahankuto nana te sala sabati alhamdulillah wa wassalatu wassalamu ala man la nabiy ba'da abetenne saybolu iman kuma mahankuto to wala ka aimatolu mahankuto nyinin karo narin limam malikima taro busatala aslanta kumati ako fitino bunda batalaka mil folo nata silo inti qadariya lu walna takabri waqti jama walna takabri abdullah ibn umar jamano hatra abu hurairah biji abdullah ibn umar biji ani abdullah ibn abil awfa ani sifalu nyul tram biji nyul beexi nakari nyul be khana toybulu iko mukhol fananya mil bi kamme kan wolun kalu kana bundala kaylende al kana soyla kuma kan to de wolu ha isaran kanodi takata me fitino na nata dolle se kisama be me kisama mboto al muntu kislama amina misal to nse mukholje isa ko jango musufeleti gango te sufiti jahangonte sufiti jahangonte ashariyati ni sufi karamokolu isa ko jahango musufel gangonte sufiti ni sufe fasartiye ni sufe fasartiye inte sonne sufeto bon jahango aha dole ta aha mo dole tokola koy musufeleti lonna la xam fo sufiya to mo sufetu sufi ko to munti puisque mbata mo dole je wol ba fali ñoña ana sufi bal anta sufi na hakini jahango madhhabun tabul min to ko sufiya wonte ba jahango bulu ntolube megenetuma minna adillatu aqliya nga minge nyala ni nga fo mo honte sosola ni mo ho kendiya te jahangolia aketa alelonnati aketa alnyasilanati aketa durkholtolati aketa dunya to bannati ahi sobo haram kolla amalontaina konko kuntato aben bunyaka feto kuntato aben bunyaka akoto zuhudo sita gendoma isa ko karsa mu sufeleti namo wato isa ko karsa mu luma sufeleti namo tuma minna ninte ko nyili en konta mu sufeleti isa ko faba takito
abete na fantete ala bas takin ninte ko mo go nyulien ngonte musufelati ezaki man kende ni ga ba ni karsa min gene ke mo go inti ni ngabaro min note hay ga ma kan kutute puisque lonna la ta'rifatul to nsena si wal fanama sufi ke ba mi lu tambi ta ta'rifatu min ke sufi akotola zuhudo bato ani dunya to banga ni fongoino jahango ho kasabo le tato hadi mo ma min ketatan kita mu sufi le ti koto kama bon amata bu mamu jamanti wo be fatageli yale fatageliya itulia ante comme ni kata zahido ti kata mo alnya silanna ti kata fongoti har dolo min nala muiti wali anon ite madhabu sufi non te kata kanda gustali kata geni kelati kata mo to kulati ite madhabu musufi lati jahango be mimma ko sufe wo mesi se uto makono o me ba gani ringa makono o me basinga makono o me voiture climatisée makono o me ne sigi France ga jahango ma ko sufe wonta France ga jahango me ma ko sufe ni wona ta France ga burman tol be sagli ko nimmin ko jahanga kunda kate musufe le tinja waqti minna afayen ko arabo le sufi ya be talol kamma jahango le sufi asab tente jahango xammo ko kilinga ni ma xan kuto min keta doro xoto dun kenti imi ala no fangala foni keta mo xoti itena to ko indima donc to ko ni ne de mo ko imma wo kotonte ko membe mimme la nyafe ni ta fata geli sa tra suufeli bi don na ke ba lu bi don ne bi putin ni nyon kunde be jimbe fole bal tal ko jango bo nyale mun namba fole nyon ko suufeli mutu suufeli ila madhhabu mi alon folo ila madhhabu man fonka na hakili ila madhhabu lo mo akali ila madhhabu lo etefon altala hida subhanahu wa ta'ala akami da fen kam mafukhabatu etefon be aqidatu min kaymalo londo be to fismante aqidatu londenam njena fo nyamena ni min ko kotente o tuma yakan kili leftan kili jamina sabenji ni dun leftan nga face à face la kan face à face la ka o tuma jahango mil khofo ani mil sama kan kutu sibanke ni belalo la ni belali tala o tuma insalo mim tala ntul khayna lon sufeti jahanga kunda amadhabu mantigi akoto hafu karsa kunda ngoy ilmu sufela te madhabu amo kedda mo kun fongo arabo li atannem non te sikutali atannem bar jahango li atente ashariya fanan ala mahan kutolu be bayri bulu jahangol ko la sabatile mahan kutolu be fasarlin ashariya bulu sanadu mo beto milu ha fonde ani milba amadhabu fankan ni ko fa jahangol sa ko non ko alantonya bani hame ko ashariya ma aqidatul mu sinteo ni hame ko sufiya aqidatul mu misal to ngafsa ibn farid sufi lamu ابن عربي صوفي له ابن مكو الحلوليه ننت وحده الوجود ابن فارد اني ابن عربي يطلع عقيدتهم منتي فن نابه تعملتين هري رجو ابي مؤللت الى عقيده الوجود ايه تبوني عليه صوفي الوجود انو الى عقيده الوجود نيكو كو صوفي لميتي نيل ما باترونلتي ابن عربي مغمى لندن المسوفيل تو من كتا باري اوتي مغمى جولون السوفيات ابن فارد فنبتي بر ولا عقيدة منتي التالا بفن بيتو لا حول ولا قوة الا بالله نينغو فيتا انت سناتو مبوتو سوفي انتيتي يا سوفيا كان كلمة سوفيا من بسوفي سوفي كتابه من باكو بول فسر ليتو يحد بوفني حالا كنما الى عقيدته يحادفا ifan ngafo kaltala bi rijoto altala be bungoto altala mobilito altala be subhanallah ta'ala allah amma yaquluna uluwan kabira na hakilinge ibe sonko le fufafu ibe wurgeli fama fufafu ime katay ila aqidatu lon ime katay ila aqidatu lon dino nyinte mbente balon matunga tije puisque sonko bako dino nyin hari se kun wuli kilin sigi mo kun khabela jolon na kete dino lonnati mela sagi ko harshi bra kilina ibi fan torla bar ale lefta min obe kellede ale lefta minna na khalon kitabe kudo tinyalo maladu man le fala bir tel tonton etel halu sele kele jamina ale man ko ri mo
مغل كوريت علما بر علما كور دافما والله وانت ما حنكتوت وهو القوي إلفت منا أكو ساخر تعالى لفت ولا لا إبه من كيلو كلا أكل ساخر تدي نامن كل ساخر تابل بني كونكا أي بني كونكا إنيالا ننتي فخري نال بنتي كونكا إنيالا توما روسكي توبوتي بنال بنتي كونكا فخرين تروتار بدنا صوفية وحلولية ومدنا ودنينتو معروف الكرخي وقد عرف بما يلي التصوف الأخذ بالحقائق واليأس مما في أيدي الخلائق أكوني هم كو صوفية يخا الحقيق ولمتا حقيقة تغفن من بمغول بلو نين تحتا جنيدي تامن تحتا انساترها أبين لفسروا بلارين سفادو لكان هدول تيخا الشريعة متالول تيخا الزهود هيبا الدنيا تو ناكل يكون من جنات دوين ريزمين يعمل جهنغول الصوفية موينت جهنغول مذهب تابل من تونكو مذهب صوفية مخو كاليتي لبيجي من كت الزاهدو انتي أهيبا الدنيا تو أي ديارين على أهيبا الدنيا درغو تو أي ديارين على أقوتو إبا جلي ببلو كلنا تخمن سيدو جلا توات كلا تبي موكن ديا فرن تخمن سيدو جلا والله أبتي كود الدنيا لا الدنيا بيبور كناكو ni xaje ni malo isafo ko hara kon ton fani me ko kimaki dango safo mo ma watol tole mbi bangu to min na ngabra ta fakam isafo mo mo watol ko suufe le munti do bi yo sta wa kon lele asta tujel hi kuntum wala hakka bati inebo mo holkan do bi je no tutalo me sa ko luma suufe le munti nin ku kuntato ngo fanan jele isi bulu koloni lo mo ho kilinkilinalla ite kati tigonina takita musufel ti mogol ti dan kune be jelli mal hatahiyya bon alasaha الحلولية اسمي كتاب التوحد الحلولية ننت وحدة الوجود ننت الاتحاد صوفي البمما الحلولية الحلول والاتحاد ويدخل فيه مصطلح وحدة الوجود هاتان اللفظتان تردان كثيرا في كتب العقائد وهما من المصطلحات الصوفية والباطنية كما أنهما تردان في كتب الأديان الباطلة كالإبراهيمية والبوذية وغيرهما. الحلول معناه في اصطلاح العام أن يحل أحد الشيئين في الآخر. الحلولية أكتب فنكلينغا دون فنكلينتو فنكلينغا فنفلا دون كلينغا دون دوتو وهو حلول السرياني وحلول الجواري. يقول الجرجاني رحمه الله: الحلول السرياني عبارة عن اتحاد الجسمين بحيث تكون الإشارة إلى أحدهما إشارة إلى الآخر. الإمام الجرجاني أكو حلول الإمام حرفة السرياني بيجي جواري بيجي السرياني مجمانتي والموتي فتفل حككلينتي أكوتو يخنكي نخمة ثم من يبلو دولا دو فننفلا أكوتو يعني يبلو بيلا نخنا كحلول ماء الورد في الورد يكون نيخا ورد جيبلا ورد كنا فيسمى الساري حالا من بلاتاتو يساكو بلاتاتو والمسر فيه محلا أبلتا منتو يسافو مكو الدنجرا أبلتا منتو أكوتو أدونتا منتو. الحلول الجواري عبارة عن كون أحد الجسمين ظرفا للآخر. جوار تامنتي والجوتي فين فلا بدو كلنا تدولا ميرانت كحلول الماء في الكوس يكون ما جي خبولا فيركونا يا جي كفيركونا فين فلا ليجا جي بيجان فير بيجان أجي كان يابول منتي سامبل. هذا هو الحلول إثبات الوجودين والجوتي تعريفات الملجنتي ولمو حلول للثباتات وحلول أحدهما في الآخر. ويراد منه بإصلاح القائلين به من الصوفية وغيرهم بالصوفية ملخ عبارة النات ولا فتمننا كان كان الموت كان رب ولا كان تستعفله إلا فتال جميل يسوفه بري نلوم غولها كودو للستيا يا من الستي كتو انتو. ويراد منه إصلاح القائلين نعم إلا فتمننا حلول الله عز وجل في مخلوقاته على اللي على دافنلتو. تعالى الله عما يقول هؤلاء علوا كبيرا على اللي على بل هي تلمنينكا اسمون فو اسجيما من مغملين اكو تهيملي ني حالون كني حافين انت ديريكت ما انت على انت عفوا انت
isi itiba la folo hitiba ni kurati mastro few hana jali nya boye inin lonna folo mil benta kabirin saybol jamano hana bla tabi'in la ibela kuma kan ben bulu ntolin tolla kuma kan tolla jan kombe tala kuma kan kutam aqsamul hululiyya أو بعض مخلوقاته ننتكو على خدم على دافع دولتو درس صفة ننقى ترى جنيابون جن صفة نيابون تي ندلو نجم فونتو حتى كم ويلبا مثلا أقسام الحلول حلول السجول ينقسم الحلول إلى قسمين حلول عام وهو اعتقاد أن الله تعالى قد حل في كل شيء أقوتو دون لوغورين دون نيامو فلالتي على حاله إنكا دون لوغورين بيجي دون خير لين بيجي دون لوغورين مومنتي ميلغو سيتيتو بيسكي حسين يوم فن ني كوناتا أمغول سيجي دو بيجي لاتا منا والفتاة تيستا سيجي نينما دول تاتا منا فرقة من بيناتا الدين ولولا مين ساكمت أبي فرقة أكوتو مين أتستو أسكودو جولا أفرز في سردولا بو مين فنانستو أفرز كودو إتحتت نبرا بيتون شوم جمانتي أبيتون شوم جهمية أبيتون شوم معتزلة على أنيس فلتار إتبونيهم كلتين bon ولما لو غورين تا كو على السدون دافع بيته ولكن ذلك الحلول من قبيل حلول اللاهوت اي الاله الخالق بر ودنيا صفه والغو يقدري كو على اللاهوت يبقى على لما كو اللاهوت ولم كو على لدن بالناسوت ناسوت مدمنتي المخلوق والمدافع مع وجود التباين بري كو انت نكري نغمه دي اكوتو انت نكري نغنا بمعنى أنه ليس متحدا بمن حل فيه أقطع أدنت منتو أنون تنكر يعني بل هو في كل مكان مع الانفصال يبدأ وجه انفلولمو بين تنكر يعني فهو إثبات لوجودين ولم تخفن فلالة ترجي ولم الحلول تجا وحلول عام جوتي الى بندين وهذا قول الجهميه ومن شاكلهم جهميه لنا تنفنتي اني من لا جهميه لو نحكي الجهميه الكتني اكتا الكولونيلتي في البهانتين كولونيلتي بل نحكي ليس لونال جيتو ايغو سالو قال لسم ولا كيسي والله ني بوتا كتابو نسنوكو فيلو بندال كاري افلان حلول خاص دون خرخر لين ومنتي وهو اعتقاد أن الله جل وعلا قد حل في بعض مخلوقاته قال كالا دون كالا دافع دول تبا دافع بنت مع اعتقاد وجود خالق ومخلوق حاسيتي فانا دار الله بيجي امين فانا داو بيجي وبس تريبولا نمو سيغفلا نيغو تالتي وذلك كاعتقاد بعض فرق النصارى يقوم النصارى دولو الى فرقه دول اعتقاد ان اللاهوت قال تعالى حل بالناسوت كادون تل الناسوت وتولم عيسى عليه السلام وأن عيسى عليه السلام ولا حتى عيسى أبته وأن عيسى عليه السلام كانت له طبيعتان تبو فلال ترمبالا لاهوتية لما كان يتكلم بالوحي لاهوتيته تبو بالا تممنا النبي كما الوحي وليس كل لاهوتيته تبو لجالت وناسوتية عندما صلب كبير خا غانغان تممنا كنت خا امون تنيوغيا كيمنا كيو غانغا تولي ميرو تكوي خا إيسال غانغان يكوكو ناسوتية سيستم الموت وكذلك اعتقاد بعض غلاة الرافضة رافضة الفن ميل غدا نتمو بلاتو والفن اعتقاد الجد كنسيرية يلسامها بسوريا أن الله عز وجل حل في علي بن أبي طالب ولا كان يلفنكو قال لك أسنى علي جمانه رضي الله تعالى عنه كو علمو كعلمو عللت أتي اعتقاده إن كامتا ملكو كو سن علمو عللتي إليه اعتقاد الجنتي ولا اعتقاده قال ما يدن فينا بيته فوفين يمالو يخ علي السجندي كو على باتو وأنه هو الإله قال تعالى فان الجنة حيث حلت فيه الألوهية بس قال تعالى بتدونات وذلك من عقائدهم الأساسية إطلاع قيلة الجد ولكن سيدنا عليه كون ويما أنا تدول جنيتو حميل مستو عبد الله بن السبعي وهيبوري ولا كتم تاري مين بيت سيدنا علي ما فعل وهيبوري بنا حتى من صاحول جني إيمان سون بلاتو أكتو نمو خمين سيتي كون يمو سوابول تعالى جينو تعمي أبولك هل سخدي ولجن فخا فيلو لكانتي فيل جهو ما باكان اني فخا نيا غولمبا بني ما سون ابو الكالا المكسلا فيلوما
قال الجرجاني رحمه الله: الاتحاد امتزاج الشيئين واختلاطهما حتى يصير شيئا واحدا. الإمام الجرجاني كو أكوني هم كل اتحاد سلين كو كتو منتي فين فلخا نيخم بيا كتو فين فلخا نوني نيخونا يخا نيخم بي نيخونا خاي فلوخا كي فين كلينتي ولم الاتحاد التعريفات ومعناه باصطلاح القائلين به ملو خنين فصل دين ماتو اتحاد الله عز وجل واتحاد الله بمخلوقاته او ببعض مخلوقاته اكوتو على نال دافن دول خني خمي اكوتو نخمي ناسفين ننتي على دافن ممبي والفرنسي بيجي اي اعتقاد ان وجود الكائنات او بعضها هو عين وجود الله تعالى أكوتو ولا عقيدة تينياب فن نتين على لم أكوتو على بني خمرين بيلا لي سبحان الله. أقسام الاتحاد فنس يقولوا الاتحاد ينقسم إلى قسمين والفيلم تسكن سيوفلا عليكم السلام يصبري والفيلم تسكن سيوفلا. الاتحاد العام وهو ما يطلق عليه أيضا وحدة الوجود. الاتحاد العام أكوتو حالك كلمة بخيال دافن التو ولوجو كان كيا والحالو والمفلفلات السافا الحالو فنمكو وحدة الوجود يتالي كتاب وحدة الوجود مو وحدة الوجود أكوتو فن نينيا بالا بيمو على البابيتو وهو اعتقاد كون الوجود هو عين الله عز وجل. أكوتو ينابي فن على الفن الوجود بمعنى أن الخالق متحد بالمخلوقات جميعها قال تعالى بدافع بيلتو وهذا هو معنى وحدة الوجود أكوتو الوجود كابن الفارض والقائلون به يسمون الاتحادية ملها كمو نينسيتي ملها كمو انفو إسافو جماعي منيادي الاتحادية والفرن جمال توري كم نيكو كم معتزلة الأشعرية ننت الشاعرة الصوفية الاتحادية أو أهل وحدة الوجود ننت أهل وحدة الوجود عن الاتحادية يبقى جروب كلي بجد حكومة كان فو كابن الفارض وابن عربي. ابن فارض يعني ابن عربي صوفي إلى كولونيل الميلتي وغيرهما نين فلوتانو أفلانيو الاتحاد الخاص دولو بيتو والكوكو إمام عقيدة كان دي بري خاخر لي ما لوغو هو اعتقاد أن الله عز وجل اتحد ببعض المخلوقات دون بعض. قال تعالى دون تعالى دافع دول تمن دولتو فالقائلون به بذلك نزهوه من الاتحاد بالأشياء القذرة القبيحة من هو فو والكو كاسد فني ما لا تعمل فن من يقين فن كيجا قلت فقالوا إنه اتحد بالأنبياء الصالحين أو الفلاسفة أو غيرهم فصاروا هم عين وجود الله جل وعلا. كاسد مغني مالتو أني فلسفة لنا نبي مول أو شنتان سيل لما سيتي مغولي مورا سكوب لم مغوتو هاي قصي الجامع ما نجي يكو كارسا فين فني على رجوع منت سبحان الله ناكل شنتان ما ينده ni bota allakila alayhi salatu wasalam ikana tara rabula madhhabuka ikana tara fatafina madhhabuka ikana tara tibabula madhhabuka tara kila alayhi salatu wasalam nala saybu la madhhabuka tahanyini milu tato masila nini wala kata kilinta alhamdulillah bay ma mira mo kensi maboji kita kila la madhhabuka nta mo la madhhabuka allakila alayhi salatu wasalam nala saybu la madhhabu molaka fim na tato kan ni talmu mbata fala nyala de fem na tata ko no inni talam fem na man ta ko kan simpije mo on tije to on tije difference tije inti la madhhabuka inde mo la madhhabuka alla kila alayhi salatu wasalam nal saybuluta abanta ntumbe menu ja ko be de na ko alal kiti alal hakke comme il avanda ni na tam jamana dumbe na ke no salam alaykum jambe ça fait wala joti hari mo goxi taw haku ken mo dola uyi taw ko do ke sariya wontije ko alaman kita wala kita ba kunte bolat sagama jabriya lama wala jabriya ko di ben ko ben ke da alla da ko nya hani wonya iyo jabriya tal jote ko mo be forcer ne mo chouantay ala mo dal chouantay namo wala mo me makiti mo ko keri na taw tana mo me makiti mo harata makiti duniya jan bari adino kento مكيتن تال هاتو كمال علماء التلا الكيرتا من نابلو أجنو لك
جبرية لجوتي جبرية أن العبد مجبور لا خيار له كس غندينك مخوي بون جنا اكم متا درون بدنا ابيدي تايتل ان شاء الله جنا دوين كادرون كوم من بين درسو كان بين جن دوين تا هابولا انياتو بو على سها الارش للذهبي الامام الذهبي نلو جروب لكوكا ان الله في كل مكان اتلو لو دي الترا بدين غرابيتو بيسكي نيها عقيدته من نبو السلفي اهل الكلام الى مذهب منتي يكم لنا لو خمين لسبتي لكوتو ملهي يكفنو يا حل بنتاين حانا بلا شيخ ابن عثيمين لا يكو اهل الكلام له الحلف للبيلا نيني مغوي كمالا اما يها كولوجي ابي الخوانو كنو ايمي كولو ان شانجي نو اكوتو مي يلمانو ay me kulo changer na koto me afano ko kulo manye aman saha isikata ha koto elema is okay ni mam fere soto fen wo fen changer tama akoto ha fu ko ni mulla ha fu rinal tibiska ko no ontije isa koto elema يكون يفسروا من التلم هم كتلتو هيدك قدرة تاني النعمة أني سفل تاري أني غضبك انتقامتي ها نسفالو يسيني الكتو لي يلما ها كلو للسبتي إسا كتو يلما نانا تحديثو تو إسا إلى بوزيشن فلو منتي حديثو ني إلا حديث ني حديث الله عن فريم هذا حديث ساعة حديث بيت ني هاتر حديث ما إلا نو إسكتا حديث إن في الأرلا كلنمو إذا كنت المتها ظنية ما حثبوتيو تجي أكوت ثبوتيو إتوليا حكيلو لهم إمي حكيلو إمي الغواني لو حكيلينيا إمي حديث لو حكيلينيا ناكلين جف فتنا بالفلالية إما الغانو لو حكيلونيا إما حديثو لو حكيلونيا إسي فرفرو تن خي خبو تيمالا بيتو فيو نينا لنا لبنتا أنا مقتول تقول يوم كنا حتى هي ينتقو أكو تاي كنت بولاكا يا هدول كنت غلاتو هدول فغاتو إمان سون بولاتو ما فايتو حاجة نسا مغلا إنا تفنجيكو فنتي مغول ساستو بسك مغول ببريرين هاكو بيكيو يغا فن نما حاجه مانتو نيبه من ما على سعاده يغا فن نما حاجه مانتو سبغول ستاتو العرش الذهبي الامام الذهبي حكى تو لك حدكو العرش هل تلا لا ريش ابوني حسب الكتاب ابو بكر العاجري وقال الامام ابو بكر العاجري الحافظ في كتاب الشريعه باب فيه التحذير من مذهب الحلوليه اكالي كيكو حلوليه لمذهبهم الذي يذهب اليه اهل العلم أن الله عز وجل على عرشه كلنا لتاتا مما هاتا الكي لا فهم لي سرر 80 ساعة قبل سيب الله أنا قبل أئمة الله قال تعالى كعبة للعرش السنتو أن الله عز وجل على عرشه قال تعالى على العرش السنتو لي فوق السماوات سما بي السنتو وعلمه محيط بكل شيء على لندو بدنجرا بيلو غري فين متى بدنجرا تفاخلو الترى بالعريش سانتو العريش مدافع التي لنا الكوكوم احمد بن حنبل يعني وتنولو اي الرحمن على العرش استوى اي على وارتفع انت يننا ويخاف مثال تو يخال تالا سما مغوما الرحمن على العرش استوى التالا بالعريش سانتو بكرت تاري أبدا ريش سانتو استوى والرب اللي كانتو نيكو سانكو كارسا استوى على دابته يبقى تعالى كايس دا كني بر التالا أقول كو الرحمن على العرش استوى وين مبتنين لون استوى والرب كانتو مبتا فسروا لون فسروا كوتو ينفنا مبتين لون بر كيف أبي أكتجي نيادي أتتابي نيادي منولو جروب دول بيجي سافومين مكو المفوضة دو مجلتي نيناتا كو الرحمن ها كنتو المالون دي ممار خمان تدي انتو المالون دي انتو الميكو مكولتو دي اي كون الكافتكو مالو كولتو اللي دي ميكونو كما بامني المفوضة احمد بن حنبل قليل لون ني هيبان ميلو خجاكو الزنادي قلت
نينا تلقوا القضية توتي قال لكم كان تقول ما لون ده انتم ما في فونت انتم تندابل لكم سفنت يلو خجقوا الزناديق قلت القرآن كلام الله الغنم ألتلا لكم كانت ألتلا محنكتو سبحانه وتعالى الرحمن مبتالو الرحمن الرحمة ألتلمو الرحمن التي منصوم من أبي محنكتورين نيمولا نيما لوغورين من الدنيا كونون غولو امسلما كافري اني الجامن غولو اخر لينغولو من وبيلوغو مبتالون كولم صحتا لينغامي يد الله الترى من سيكونو يتول ساب كو كنتول مالو نتول با فولالي مبين السبت لا لنتا تو ما يلملا مبال السبت لا الترى كو يد الله كيلا كو عليه الصلاه والسلام كو يد الله مفن با فولن كو يد الله مفوض لكو انتو لنتا فولادي مالو نتول با فولن كو نالون ني ala ha fo nyenne ko ngalo barabe nyaadi nsen lononne mahankuto bebe tenne mahankuto ala mahankuto ni hi manyin kama kabe nyaadi ko ngolondo bominto altala be kumaliye akuma talo kono kona arabu kan la fi sa nyaaji akuma ta mo meliye se kumu nyaaji le aba fo liye munani me nyaaji a fenne fu yese min nyaaji bar kenya min bala silen kenya o me lonno fona fa ngaita minna adu mo itam khola mum bi te sileja hatta hadungo sansan kono hadun nakari hadul sabati hakilula wallahi hakuto kite lefta halata la bunya alafta halata la bunya alhama hakuto min da fama alhama hakuto min sabata fama atafanga tolol bayla koni manka ni ala manka ala la khafa lo hasiyatati kila la ala lo sallallahu alaihi wasallam hasiyatati altala hafin min sabata fama la kila min sabata ite ko kontiji ite mujonti lolo bominto إلا فتتوه مغلطة نغاكلين ينابي بوراجي من بيل كاملة نين أشعريانتي يساتر معتزل نونت جهمي فرقة يندولمو أت فرقة الفرنتي نغنكو مونغاك ابن تيمية سكر كلي مو فنفلان ابن تيمية لكوتو مونغاك ابن تيمية تو سياتاكو هنجي جمينا داكو مرين بفتلاكو منا ابن تيمية رحمه الله أنا وقت لا تمغول خاجو بالا أهل الكلام ينو حكيل ديل بوتيتو نا حكيل ني علمي للسبتي مي خيدا وتوني نغني نيالا حكي بيجي لكولو ما نيامينا يبي كومول سول نيامينا يبي كوسا نيار نيامينا يبي دور خطو نا حكيل إسا مغول جيتو يمكي مي خاين كمالا ابن تيمية ناتا سنكما يرغو تنبي كولا نيخمبو بتدو حتى قدريا على سخادي ابو ابن عمر جمانو هنين سيدنا علي تا وقتو خوارجول حتى وقتو ما دول بلا كانكا دول بلا كانكا ابي لونا دو جسونكا ابي دول ابي شبهات لنا دوكم ابي شبهات لنا دوكم ابي دول دي حرام انسو بيسكي كودو بيجي هاري حالون كفر نيالمو ني منكو سان ادي فني بي دي لا والله يبقى تو كدو لا بيريتا أو ابن تيمية ناتا خناني لبيكم كنتالا هاتروتو من تونغو بتاكي فرقة من تونغتي مغول أبتا ديا مغول بولو كنتي بولو باتو تولو مالي باتو لنا لباتو مورجين تلو باتو إمان تو يسيارنغاكو أتدون ناتا يكو مسكينو مثال تو أتنيها أنغمان لا مغول ما ولونغو تو أتمغول ننكلينتي برال ناتا لون دي سفا وكارفاما wala na ta ke butu fanga bi to lenga fsain mo do ha bosain eta mo tan eta jamani tan eta kilin contre radio bi bul television bi bulu sugula lal bi bul fongol bi bulu eta kilin contre mais bena taya iman tahanati ibn taymiya ila takhassus minti ala kha to ben kha ke mo golati ila takhassus minti akoto iko ko imu karamo ko kar salte tafsiro karamo ko ni lefta dugo ina ni lefta tafsiro la mfana ni anya hambitan sayna ya ابن تيمية سول لجلون فلو أجيتني للتخصص سول لجلون نيكو كده من حويلتي ابن تيمية فورتا بوندان بيللا أفورتا بوندان بيللا مغول دي من تاما حراب من فلا ولا حديالا دول دي من تاما ننت مناكي ابن تيمية أتلا ابن كثير كرا ابن كثير بعد مذهب لك أتلا ابن القيم كرا ابن القيم بعد مذهب لك أتلا mungake hidinga tokola atele kete sabu jako titole jero to akoy intotinya
دوني لباكونو لي أكوت ابن كثير ومن كوتي ومن كساب جوتي ابن القيم من دمي وما الدمت ابن تيمية ما من أتلها كنت على من نقول أتلها على بوجيلا ولا حكي دمي بوجاتا محمد هو جينا كتاب محمد ابن الوهاب فنا محمد ابن عبد الوهاب اسمه والد الشيخ ابن عثيمين كده ما ابن عثيمين مو وهابيلت ما ابن يحفظ بين ما كان غوبي وهابيا ni wahabia ke musunna moto makkan gobe wahabia banna hakila sahade ntendi nte makka dina ku akoto have ko makkan gol sakki nyamina mbakala tan misran gol non kitabu na tan nyamina mo ma'sumo be atala amma ma'sumo to mo foki la alayhi salatu wasalam mo be dingra be tay ben sawa mastanta nte be mo ku min be sawabu kan waqti mina bal mina sawabu taben sababu la waqtu man puisque fitno batasiya ala saha نني بيل السخاء التالا أتل مقديرتي أتل سنو دوغو من غادي عشان دوغو بيتي مكة من دوغو من غادي عليها مكة سي مو من غادي عشان مو بيت أبوت مكة ناكل التالا من مو مولا سيج مكة يمكن نفهم وكرملو إفن سو سيتنو على ما مو ولا نو مكة نفهم وكرملو مو كندول بتتورو مو كندول ني لكنديا من المدوا fo makango il font cette tarunja alto la traji parce que ni mo kendi ya do be sahari mo do ngadua parce que mo kendo do alta la zotale dua fi alta la min se mo kuru el tarunja mo kendo natije na killing alta la jene a jene ne mo min di makango man na fluto ma je de manikam ni ndi ta dol ma fasa kito fi khatule ma bunna gidola barol be na taya ibe kunnin dino ko tero ni ha mo fa isi fa jele ni ha sunyaro ke sibulo kuntu jele ni ha geno ke sire kula bunjele jamani jama ha boje kola na akili emeka wandi esigiri la piliano kurunto makango manyi emeka wandi ni sital giyama afo kuma kan yin nabi na fala hara fatsan ko kan kar kunnan gol manyi ituje imanyi atuina ala tema puisque ni ka hafa se fekanne na man ta kyonya ngafa akisikama na man ta kyonya ibati to nyigi ni to nyigi mummu makango na la sia ila salo ya jama sal del ki se kono makango na puisque ni ko makango non de ko habiya lu ibe milma ibatol belon déjà idini gemanton makuma manton ni le sile ni la tal gamalon sal tal hay le présenter ko ni le halnani ni le hal mabusi ni le hal jigo am kholi kala tayko al haqulu ita baraken nan tibulu wala joti ni alami de ma hike jahannama lokot bayta kente dun kunti telako hike je lokot bay nin jurubo lati jonkan asita gendoma o faran jena ke jahannama colonel let motal mun kisira jahannama ma mo wala kuto ama kumo na ma kuma baliya ante ku kelila ante ku kelante itulolo ibe mo ma kuma la ila ma kumo na ma kuma baliya ante ku kelila ante ku kelite bari ase nambaro biti takunna mumbi bulala jang ime khine fangala algama bena lale abena lale puren ibena lale ini la sasalu ibena lale ini la kito ibena lale ini ke wali ya baro minke anyima akurun akuma kanto ake barato ibena lale khanat ranyim beto na akilinge nyillemu mantongo nyiluti mantongo milu e hatombendiro ken na hanje jaminna nga hadithu dam tamimma man fen foto hatugu nga hadithu la kafitno hadithu la bundala jana laka insha Allah firqatu imba be kilinkinana ni ngo jahamiya lonna la khamin foto ntente ni dum man lan kuma kan faranna ya ha fonya ngana kitabuti ni ken koko saibol tawo iman la fanan انت ما يكون وتمتون ترى ما يكون وتم الذي يذهب اليه اهل العلم لن التقط بما ان الله عز وجل على عرشه قال طلب على العرش سنتله فوق السماواته على سنفة ورول السنتو وعلمه محيط بكل شيء على اللندو بفنا بي غولن كاتري اكوتا فينا بيل منين قد احاط
علمه بجميع ما خلق في السماوات العلى على لندو خفنا بيل من بيب السنة وبجميع ما في السبع أراضين يرفع إليه أعمال العباد أني من بيت قوما دون لا بارو أكوكو يرفع إليه ناكل رابو اللي كانت ينكو تموت دون لا بارو بيلا يلا تلك دون لا بارو أبي يلا أتلك الإمام الشاطبي رحمه الله كو الحلولية الإمام الشاطبي نامرة وفنا توحبيتي وفنا من لنا بعدولتي مغفلت سبحان الله وحبيان تنتوليا انتولو سنة مخو ننت مبتدئ سنة مخو مبتدئ انت عشرياتو انت جحمياتو انت وحبياتو انت فنتو سنة انت بدانتو انت سنة نيها سنة مو انت ولا سلا وحبية أمي تالت ناس تيجي فني مكمور وطهر جام نيها ولا كوا الشعرية أمي تالت نيها ولا فني أمي تالت أكو الحلولية قوم يزعمون أن قد حصل لهم الحلول وهو حلول الله بذاته في الأجسام أو المخلوقات يتلو له ده لنالو نين لنا سفا الفون من ناكو يلتن انت ما خاين فلا بس كم حكي الفون ما ينكح حكم هو فرنسي ستله هذا كل الفرنسي ست ينفرنسي ستله له بلجي صورة تبكو كل فون ما جارف ولا ما نياتونغوتي سبحان الله مل ما نياتونغوتي نقول له ابن فارداني ابن عربي اني سفالو مل كاتا مذهبهما قالت لا كاس دني على دافع فتيتو وأول من أظهر ذلك في الإسلام هم غلاة الرافضة رافضة تقولوا ولا فرحين دامت بادعاء حلول الحق في أئمتهم كو التالا دونتي لا نياتونغول تو الى أئمتولو يبقى أئمتو من المكون دي ولا حكي أروخانا كوما مي فو أساما نيالا نيها مغودة نيها أروخانا كان فايا أنتاكو نيها حديثو فايا أنتاكو عقيدة مثل إن كان تخدو أسفات واشتهر القول بالحلول عن الحلاج ومن تبعه من زنادقة الصوفية حلاج فنا حلولية لون تفرنتو مرين دو تفسير ابن فارد أني ابن عربي حلاجي اللون تنين فرنتو أني من بلتاكو نعم رفكم فونيا إما حلاجي نين فرن ابن عربي نونت ابن عربي بلتاتلكو زنادقة الصوفية انظر اعتقادات فرق المسلمين والمشركين للرازي وانظروا كلام الإمام الآجري عن هذه الفرقة في كتاب الشريعة اللاهوت والناسوت والعلماء إذا اختلفوا في أمر هل هو كفر أم لا فكل عاقل يربع بنفسه أن ينسب إلى خطة خسف كهذه بحيث يقال له إن العلماء اختلفوا هل أنت كافر أم ضال غير كافر بون لنالو إلى ساعة مثال من دالا كلنا لو ليه يوم سوسو كودوما نمو كافر يالتي فني مفيل بخانتي ألتا كوتا من سي كافر يا درجوت إذا نكون سيد من ديتما إبا تافو كل نمو كافر يالتي فني مفيل بخانتي ألتي مونغا كان هيتا خمجا ينكارو إيه كيكو أبيما bon naam barakallahu fika o ma doti bari to le conseil que taminti ite be sela do kan siloñi lonna fula sorota parce que ite fa may na boni fanyi ibula ta mo doluko lonna alhamun fo nyin koto e kije min kante doluko koy mu kafiri altire doluko kono ko kafiri ante dol hadam fasiq yalma e ko mun nebe sonna imma yake kafiro to non te hake mo filirinati lonna sifa imite ma ita hake mo sana mun nebe sonnen mun ne mamla kila kwa alayhi salatu wasallam directement kila min bulato kila kwa alayhi salatu wasallam directement mo honti min ngol kafiriya mo honti min safo e ko saybu hakatani ana kuloti e ko mbakela tenne atko afukima kinde so abaka mo honti abinu woni ko mala tafsir ko tarbo ban tafali nyala pitka me fono bar to yal sa khani khafu yanga beto asino kila sawaboti asino kila sawabantanyati
mbebi ta da najan inshallah mbata comme nyana fu nyaminna firqatu bundai mbabela kalale ngemin be bundala kala inshallah isa tra kitabu ba kilinkilna bela c'est possible asi kitabu kemeto ban tulaftal dron harizimi nula aqidatu munti alko ni tabi tahli la firqatu min kalumina iken ngalon ko aqidatu min bibulu mbolak apil kelika ni ko itamu jahmilati ikani na de jahmiya aqidatu lubal wala hakakata jahmiyati wala aqidatu inti bolo kande inta ko jahmiya mutirano ko inta aqidatu kude ibe jahmiya tala lana aqidatu al munkisila firqatu sifa bema fo firqatu najiya allati la salatu wassalam akom miluma ko firqatu najiya nonte a korealo ke firqatu mimma konte be min kambe ni na saybulu a to khanyin kumo fo nyin karo to keta ako nte be min kambe ni na saybulu ni min tutoka nambaran tostola ala saha sagi ko kira min kawula bata fu yanka min kawulu mboto almun sagilan ko saginya ni mamangala hanna taqfin kan kila alayhi salatu wassalam ana la saybul be minka almun kisla almun tangala almun khijabula almun kisla fitnoma wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wala almudu aljabila الموني سبت لا شد ميت ما المال سكيلا ايسون ميلو نورو خسيجا ما يسوى بابو تو بركو ليل جيدي فيرو تو وفي الاخر جهزم طوافنا جبلنا صلى الله عليه وسلم امين alam nagua mama saya mama saya kami yang ni mana masa saya alam penambar ada share member jangan mungkin dia tidak mati aku punya alam ya pada pukul maharib